جميعنا يعلم أن الوحي قد انقطع بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم، لأن الدين قد كمل. قال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم. وأيضا نلزم الشيعة الذين يقولون بأن الوحي ما زال مستمر بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم بالحديث اللي بيستدلوا به دائما علينا، وهو أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي. لا نبي بعدي أي لا وحي بعدي، فالوحي انقطع بموت النبي صلى الله عليه وسلم. لكن خرج علينا السلقلقي ياسر الخبيث فتى بريطانيا المدلل زاعما بأن الوحي مستمر بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم، لأن الإسلام مستمر، فبما أن الإسلام مستمر فلا بد أن الوحي يكون مستمر. شاهدوا هذا الأفاك. لا يجوز الإنسان هكذا كلمات أهل البيت ونصوصهم يضربها عرض الجدار. أهل البيت أثبتوا الوحي، وأن الوحي مستمر إلى يوم القيامة، وما عندنا هاي نظرية المخالفين. هذه نظرية انقطاع السماء عن الأرض، هذه نظرية للمخالفين الذين يريدون إيقاف الدين الإسلامي. الدين الإسلامي لأنه مستمر فإذا يقتضي ذلك استمرار الوحي. يقول هذا السلقلقي: بما أن الإسلام مستمر فلا بد أن يكون الوحي مستمر، وهذا طعن في نبوة النبي صلى الله عليه وسلم، وكأن النبي صلى الله عليه وسلم قد ترك الدين ناقص، ولا بد من إمام معصوم بعد النبي صلى الله عليه وسلم يكمل الدين. الله يقول: اليوم أكملت لكم دينكم، لكن هؤلاء يرون أن الدين ناقص ولا بد من إمام. بمعنى يوجد كتاب الكافي لمحمد بن يعقوب الكليني به أكثر من 16,000 رواية، فيه حوالي 90 رواية فقط عن النبي صلى الله عليه وسلم، فقط من 16,000 90 فقط. طب لماذا؟ لأنهم لا يريدون النبي صلى الله عليه وسلم. بقية الروايات يقولون عن الآئمة المعصومين عندهم، ومعظمها عن جعفر الصادق. يعني إحنا كنا نحتاج النبي صلى الله عليه وسلم 23 سنة فقط وقت نبوة النبي صلى الله عليه وسلم، وبعد ذلك لا نريدك يا محمد. عندنا الإمام علي، الإمام الحسن، الإمام الحسين، وعندنا البقر والصادق والجواد والرضا، هؤلاء الأئمة الاثني عشر نأخذ منهم الدين. فلذلك القول بأن الوحي ما زال ينزل بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم، أي وكأن النبي صلى الله عليه وسلم ترك الدين ناقص، ولا بد من أحد يكمل لنا هذا الدين. عمائم مزيفة.